يصلي على النبي يا شيخ تجيب ثاني جي سنة ستحاكم. شاب يمني تمت إحالته لمحكمة الجن عشان قتل جن من غير ما يعرف. القصة بدأت في اليمن لشاب اسمه أحمد الصبيحي. أحمد شاب شجاع وخلوق، والكل يشهد له بشجاعته وأخلاقه. أحمد التحق بالكلية الحربية واتخرج منها عسكري. في يوم من الأيام أحمد كان موكل بالحراسة في واحدة من مناطق محافظة شبوة. سمع صوت غريب وراه، اتلفت وراه وشاف شاب متوسط العمر بحالة غير طبيعية. الشاب دوت بدأ يتكلم مع أحمد، وكانت طريقته مش طبيعية، وبيمشي كمان بطريقة مخيفة جدا ومريبة، مش زي البني آدمين الطبيعيين. ودي حاجة لفتت انتباه أحمد. والشاب ده فجأة بدأ يتحرك ناحية أحمد من غير ما يحس أحمد، لأنه كان خايف من الراجل دوت. وفجأة مرة واحدة مسك سلاحه وعمره وضرب عليه النار من غير أي مقدمات. والشاب ده اترمى على الأرض، والمكان كان خالي تماما. ورجع أحمد لبيته بعديها بكام يوم من الحادثة. وفضل أحمد بعديها يقول كلام مش مفهوم، ويتصرف تصرفات غريبة جدا مش مفهومة. حاولوا أهله إنهم يقعدوا معاه ويهدوه عشان يعرفوا إيه الحكاية منه، ويعرفوا مثلا هو تعبان نفسيا ولا ممسوس. بس معرفوش ايه اللي حصل، ولا اي حاجة كانت متغيرة عليه غير ان هو فضل بس يهلوس بالكلام ويقول حاجات غريبة جدا، لغاية ما قرر ابوه انه يتصل على شيخ القرية اللي هم فيها. الشيخ راح بسرعة لبيت احمد، قعد معاه وفضل يقرأ عليه قرآن كريم. فبعد ما أكمل القراءة كان بيقول اخرج. في البداية الجن اللي كان على أحمد كان بيكابر ومش راضي يخرج، والشيخ قعد يستمر في القراءة ويقول له اخرج مرة واتنين وتلاتة، والجن عمال يكابر ومش عايز يخرج خالص. وفضل مع محاولات كتيرة ومناهدات كتيرة من الشيخ للجن اللي على أحمد، بدأ إن هو يخرج. وبالفعل قال له اخرج يا جني، اخرج يا عدو الله. وبالفعل الجن خرج ورجع أحمد لحالته الطبيعية، بس كان جسمه منهك جدا وتعبان وحرارته مرتفعة جدا. الشيخ بدأ يهدي في أحمد لغاية ما ارتاح، وقال له ايه قصتك يا أحمد؟ وأحمد بالفعل بدأ يقول قصته للشيخ. قال له يا شيخ، أنا كنت في موقع في شبوة، فجاني شخص ورايا جسمه كله كان مظلم وشكله غريب جدا ومش طبيعي، فعرفت انه مش ده انسان نهائيا وانه هيأذيني. فمسكت سلاحي من غير ما افكر وضربت عليه نار عشان ادافع عن نفسي. بس بعدها عرفت ان الراجل اللي انا قتلته دوت ده مش انسان، ده جن، وان الجن دوت متلبس في جسم شخص من البشر. وللأسف يا شيخ الجن اللي انا قتلته من قبائل الجن اليمنية، وقابلت عيلته كلها، وان هما دخلوا في جسمي وفضلوا قاعدين في جسمي ومش عايزين يأكلوني ولا يشربوني. وفضلت هلوس. وهنا الشيخ قال له طيب، لما انت كنت بتهلوس كنت بتشوف ايه؟ فقال له يا شيخ كنت بشوف ان هم ربطوني بالسلاسل، وبعدها ودوني لمكان غريب جدا فيه فلوس وذهب كتيرة جدا. وجت بنت قالت لهم وهي كانت بتصرخ صرخات عالية قوي، انت اللي قتلت ابني، خدوا حقي منه. وجت عشان تقتلني هي وجماعتها، بس في شيخ مسلم هناك من الجن وقفهم وقال لهم ما تقتلهوش، احنا هنعرض القضية للمحكمة العليا للجن، وهم اللي هيحكموا فيها وياخدوا القرار المناسب حسب الشريعة الإسلامية. الشيخ هنا قال له طيب، طالما انهم قرروا محاكمتك ليه تلبسوك؟ قال له احمد ان ابو الجن اللي انا قتلته عارض، وقرر انه ينتقم مني ويعذبني لغاية ما تيجي الجلسة واتحاكم فيها. وفي الجلسة الأولى كان في عدد كبير جدا من الجن دفعوا عني قدام القاضي على أساس إنه الجن المقتول
هو اللي بدأ يخوفه، وكان عندي الحق اني ادافع عن نفسي. واللي قهر اهل الجن المقتول انه المحكمة رفضت شهادتهم، لانهم مش هيكونوا محايدين ابدا، لان كلهم بيتكلموا بناء على مشاعرهم، مش على الواقعة اللي حصلت، ولا بيتكلموا في الحق. راح أحمد للشيخ وبدأ إن هو يتكلم مع أبو الجن المقتول، وقال له أنت عايز إيه من أحمد؟ المحاكمة لغاية دلوقتي ما انتهتش، وأنت كده تعتبر من المعتدين. فهنا بدأ يجاوب الجن على لسان أحمد، قال له إزاي أكون معتدي وأحمد هو اللي اعتدى عليا وعلى ابني وهاجمه من غير سبب وقتله. الشيخ هنا قال له طيب ابنك هو اللي اتشكل لأحمد على شكل بني آدم، وفوق ده كله اتشكل له بشكل مخيف بنية إنه يزرع فيه الخوف والرعب. فخاف أحمد، ويعتبر ده الفعل ابنك هو المعتدي مش أحمد نهائيا، لأن أحمد في النهاية دافع عن نفسه. فهنا الجن قال له شوف يا شيخ، أنا ما يهمنيش الكلام دوت كله، بس اللي أنا عايزه هو حق ابني، وأجيب طاره غصب عنك وعن محكمتكم ومحكمتي. الجن يا إما إني أعذبه لغاية ما يموت، أو أعذب أي شخص عزيز عليه. وده الكلام الأخير، تسلموني دية ابني وسلاح أحمد اللي قتلوا بيه. طبعا الشيخ هنا مرتاحش للجن، والشيخ قال له اسمع، أنا عندي حل أفضل ويرضي كل الطرفين. انت خلي احمد ياكل ويشرب لغاية ما تنتهي جلسات المحاكمة، ولو حكم القاضي عليه بالقصاص فليكم الحق انكم تقتصوا منه زي ما انتوا عايزين، احنا ما عندناش اي مشكلة. واحمد وقتها هدد ابو الجني بشجاعة، وقال له لو تقتل واحد من آلي هقتلك. وطبعا ابو الجن المقتول انفعل جدا، وبدأ يهدد المحكمة انه لو طلع احمد براءة هيقتله، يعني هيقتله. وده يفسر سبب تهديد احمد للجني ابو المقتول. والمحكمة ديت كانت تحديدا في جبل اسمه جبل در في اليمن، والجبل دوت بتسكن فيه قبيلة من قبائل الجن المسلم. يقال انه من الصعب جدا على اي شخص عادي انه يطلعها، الا اذا لو في محاكمة من الجن هيضطر ان هو يطلع للجبل دوت عشان يتحاكم فيها، زي ما حصل مع احمد كده. وكل اللي كانوا حوالين احمد كانوا مستغربين جدا انه ثابت من غير ما يخاف في خلال فترة المحاكمة ديت. فاتفقوا كلهم على الصلح مع والد الجن المقتول، وتمت جلسة المحاكمة. وأبو أحمد الصبيحي قدم التزام عن ابنه إنه ما يرفعش سلاح على أي شيء، زي مثلا تعبان أو وحش أو أي حيوان مشكل في المنطقة ديت. في النهاية عفى أبو الجني المقتول عن دم ابنه، ودلوقتي أحمد حر طليق. بس انت بقى لو مكان أحمد من البداية خالص وحاجة زي دي ظهرت، كنت عملت زي أحمد وقتلت الحاجة ديت، ولا كنت مثلا خفت وجريت وسبتها وبس كده؟ السلام.